يلا بينا نبدأ تمرينة الظهر. أول زاوية في تمرينة الظهر هتبقى لات بول داون بالهاند ريفرس كلوز، يعني الهاند الضيقة بس المقلوبة. لو الهاند دي مش عندك ممكن تمسك الهاند الستريت أو الزجزاج تمسكها مقلوب وتلعب بيها نفس القصة كده زي ما أنا بلعب بالظبط. حاول دايما على قد ما تقدر ظهرك يكون مفروض، صدرك يكون فوق لفوق. بالنسبة للمرجحة اللي الناس بتسأل عليها كتير دي، انت ممكن تعملها لو انت واثق مليون في المية انك مش هتخلي ظهرك يتنى وانت بتعمل حركة زي دي. هندخل بعد كده على الزاوية التانية، ودي هتكون زاوية السيبريشن، الزاوية اللي احنا بنفصل بيها الدراع اليمين عن الدراع الشمال. أول مجموعتين هتكون سيبريشن، إيد ثابتة وإيد بنقرص بيها على الظهر وعلى الميدل باك. الإيد الثابتة هتكون فوق، يعني هسحب الوزن لفوق بظهري للآخر لحد ما أحس إن عضلات ظهري شغالة معايا وأثبت. 5 عدات على إيدي اليمين، بعدين أغير العكس 5 عدات على إيدي الشمال على طول، بعدين على طول الاتنين مع بعض ممكن أجيب 10 عدات. هنعمل الكلام ده طبعا مجموعتين، بعد كده المجموعتين اللي بعديهم هيكونوا على طول من غير ثبات، يعني اسحب بايدي الاتنين مع بعض على طول. طبعا السحبه كلها بتكون بالكوع، بسحب كوعي لفوق في ظهري في الاخر، اقفل يعني على السكابيلا على لوح الكتف كده للاخر لحد ما احس ان عضلات ظهري اشتغلت معايا، وانا بنزل احاول استرتش اللات معايا وانا نازل. تخلي الدمبل كيرفد كده شويه لجوه، يعني ما تخلوش بالطول قوي ما تخلوش بالعرض قوي زي ما انا عامل كده، عشان تعرف تسحب الوزن كويس من غير ما يخبط في رجليك. يلا بينا على الزاويه الثالثه، هتبقى لو رو بس على الكيبل. هنحط الروب الحبل الاسود على الكابلات من تحت، نرجع خطوتين لورا، نتني روبتنا سنه صغيره ونخلي ظهرنا مفروض على الاخر. نحاول دايما السحبه بتاعتنا تبقى كده عند الريب كيج، عند القفص الصدري كده تحت الصدر على طول. نقرص طبعا بالكوع على الاخر فوق ونسترتش اللات كلها. الزاويه دي ميزتها قوي هتبقى في الاسترتشنج، عشان الكابلات دايما هتسحبك، هيبقى فيه ريزيستنس كويس، فهتحس انك هتشغل اللات كويس جدا. في نفس الوقت وانت بتسحب السحبه هتبقى مرنه وسلسه كده على الكتف، مش هتحس باي الم. هندخل على الزاوية الرابعة، ودي هتبقى السوبر ست، هتبقى لو رو برضو بس على الماشين. الماشين دي لو مش موجودة عندك ممكن تبدلها بتلعب على الرو ماشين العادية اللي هي مكنة التأديف العادية. بس يفضل طبعا الماشين دي عشان التكنيك بتاعها مختلف شوية، دي الروينج بتاعها بيكون من تحت لفوق، فبتشغل الابر باك اكتر، يعني بتشغل ظهرك من فوق اكتر وبتشغل الترابيزيوس كويس جدا معاك. طبعا هي هتبقى سوبر ست 10 عدات في 10 عدات. اول 10 عدات مقلوب ريفرس من النص، تاني 10 عدات هتبقى كلوز. طبعا السحبه دايما تخليها بكوعك عشان تعرف تقرص على ظهرك كويس لفوق. ويلا بينا على اخر زاويه في الظهر، هتبقى سوبر ست على مكنه السيتد رو، مكنه السحب الارضي. هنحط الهاندل ستريت العاديه ونمسك الجريب عادي، نسحب كوعنا جنبنا مرفوعه سنه صغيره بس، والسحبه تبقى في نص البطن بالظبط، يعني فوق السره بالظبط. بعدين على طول سوبر ست هنخش على زاويه القطنيه، هتخلي رجلك ثابته متنيه سنه صغيره، وما تسحبش بقى بكوعك، تسحب بظهرك يعني كانك بتلعب ديد ليفت بالبار، بس هنلعبها على مكنه السحب الارضي كده، نقرص على الظهر وننزل تاني. النزله طبعا تبقى للنص بس، ما تنزلش تحت للاخر، مش هيبقى ليها 30 لازمه. كده احنا خلصنا زوايا الظهر، هنخش بقى على زاويتين البايسبس. اول زاويه هتبقى تبادل بالدمبل العادي النورمال خالص، تبادل بالدمبل، سواء عايز تلف ايدك زي ما انا بلفها كده او عايز تخلي الدمبلين جنبك وتلعب على طول، مش هتفرق. اهم حاجه بس تخلي ظهرك ثابت ودايما التركيز تكون على البايسبس. وتركايه بسيطه بس كده، حاول دايما تخلي الدمبل وانت بتطلع يلف لبره للاخر، ما تخلوش لافف لجوه عشان البايسبس يحصل عليها سكويزنج كويس. ندخل بعد كده على تاني زاويه في البايسبس واخر زاويه في التمرينه كلها. هنلعب سوبر ست على الكابلات بالزجزاج. اول 10 عدات هنلعب بريكالس، يعني هنخلي ايدنا مقلوبه ونخلي كوانا جنبنا، نطلع للاخر وننزل للاخر منها. بعد كده سوبر ست على طول هنلعب زجزاج ضيق زي ما احنا، بس نخلي كوانا جنبنا ونطلع للاخر. حاول تخلي دايما كواك سنه صغيره بس لقدام. دي كانت اخر زاويه في البايسبس واخر زاويه في التمرينه كلها. انا بحب اخلص تمرينه الظهر والعب شويه اوبليكس، يعني عضلات البطن بس من بره، الاكسترنال اوبليكس، وخلاص ما بلعبش بطن، يعني ممكن شويه كارديو كده وشكرا.